صار لي سنين بحضر كيكة الموز أو البنانا بريد بنفس الطريقة. زهقت بدي شي جديد، ففتت على المطبخ وبلشت فكر، اخترع، اخلط مكونات ووصفات ونكهات مع بعض لغاية ما طلعت معي كيكة موز رائعة تجنن، مش من هيدا العالم. أول ما دقت أول لقمة ما صدقت قديش طيبة. كيكة موز مع تشيز كيك وفراولة من جوا وعليها كرامبل توبينج من فوق، يعني اشياء طيبة كتير بتقرمش بس ناكلها. كتير رح تروحوا عليكم إذا ما جربتوا هيدا الوصفة، صدقوني. أنا ربا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس بهيدي الطريقة منشان يوصلكن إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. يلا خلينا نبلش. رح نبتدي كيكتنا الرائعة بتحضير الكرامبل يلي هو عبارة عن فتات مقرمش مصنوع من الزبدة والطحين والسكر، يلي بصير انه الزبدة بقلب الفرن بتدوب وبتقرمش الطحين والسكر وبيعطينا فتات مقرمش جدا جدا طيب. أنا هون عم ضيف كمية من الزبدة مع طحين وسكر، رشة ملح، رشة فانيلا ورشة قرفة طبعا، وأنا بحب ضيف شوي من الجرانولا أو الشوفان ليعطيها قرمشة زيادة، بس طبعا هالشي اختياري. ممكن تستعملوا محضرة الطعام لتحضير الكرامبل أو تستعملوا إيديكم مثل ما أنا عم بعمل هون لحديت ما تحصلوا على فتات رطب بيشبه كتير الرمل البحر الرطب. رح نحط الفتات أو الكرامبل بقلب البراد مشان الزبدة ما تدوب ونبتدي بتحضير خليط الكيك. مثل ما رح تلاحظوا انه هيدي الكيكة جدا سهلة وبسيطة ومش رح نحتاج لاستعمال اي خفاقة كهربائية، بس لازم تكونوا جدا دقيقين وتنتبهوا باتباع المقادير المضبوطة وبحذافيرها لنجاح الوصفة بالاخر. انا عم بنخل الطحين مع كل المكونات الجافة لأتأكد من ازالة اي تكتلات موجودة فيهم. رح أوضعهم على جنب وابتدي بالمكونات السائلة. رح ضيف السكر، وإلى جانب السكر رح ضيف بيضتين، ولازم البيض دايما بالحلويات يكون بحرارة الغرفة ليعطينا نتيجة أفضل. ببتدي بإدخال السكر شوي على البيض بهيدي الطريقة بواسطة المضرب الشبكي، بخفقهم مع بعض بكل بساطة ليصير لونهم فاتح. بعد هيك بضيف كمية الزيت وبستمر بالخفق لمدة كتير قصيرة، بس مجرد ما تتجانس المكونات مع بعضها. رح أوضع هالخليط على جنب، وعندي هون 3 موزات مستويين. لازم الموز يكون مستوي مش أسود، مستوي، لأنه الموزة كل ما استوت كل ما صارت حلاوتها أكتر وبتعطي طعم أطيب وبتعطي كمان طراوة للكيك. رح أهرس الموزات بالشوكة مثل ما شفتوا قدامكم وضيفهم على المكونات السائلة عندي وحركهم شوي صغيرة بس لحديت ما يصيروا كلياتهم متجانسين مع بعض. وهلأ رح أضيف المكونات السائلة فوق المكونات الجافة، وأيضا بواسطة المضرب الشبكي وبكل بساطة وبهيدي الحركة بحرك كل المكونات مع بعض لحديت ما يصير عندي خليط الكيك جاهز. إذا ملاحظين أنا ما عم بخفق الكيك كتير لأنه النتيجة النهائية لكيكة الموز بدي إياها تكون كيك طري من جوا، وخليط الكيك يلي رح تحصلوا عليه بالآخر هو رح يكون مثل هيدا الشكل، خليط منه سائل ومنه جامد بالنص. رح أوضع خليط الكيك على جنب لمدة دقيقتين تقريبا بس لحضر التشيز كيك يلي رح حطها داخل الكيك. عندي جبنة كريمية أو كريم تشيز رح ضيف عليها شوي من الطحين أو الدقيق والسكر، ورح ضيف عليها بيضة واحدة بحرارة الغرفة. وبواسطة المضرب الشبكي وبكل بساطة رح أخفق كل هيدي المكونات مع بعض لتصير متجانسة تماما لغاية ما يصير عندي خليط شبيه جدا بخليط التشيز كيك يلي بنحطه بالفرن. وهيدي خليط التشيز كيك صار جاهز عندي. وهلأ رح نحضر القالب ونحضر الكيك ونجهزه ليدخل على الفرن. عندي قالب انجليش كيك، ممكن تستعملوا القالب يلي بتحبوه، بس هيدا هو القالب يلي عادة يستعمل بكيكة الموز. رشيت القالب من الداخل بشوي من الزيت وحطيت بقلبه شوي من الطحين وعم غطي القالب كليا بالطحين، اتأكد انه كل الجوانب مغطاية تماما منشان ما يلزق الكيك عندي.
وهلأ رح ابتدي بإضافة نصف كمية خليط الكيك بقلب القالب. مثل ما شايفين قدامكم ما عم حط الكمية كاملة، عم حط بس نصف الكمية لأنه هلأ رح تجي المفاجأة. بقلب خليط التشيز كيك اللي حضرناه قبل شوي عندي نصف كوب من الفراولة الطازة، قطعتهم إلى مكعبات صغيرة، ورح أضيف هيدا الخليط الرائع بنصف الكيك ليطلع لي مفاجأة كتير حلوة بس الكيك يستوي وقطعه بالنص. طبعا إذا بتحبوا التشيز كيك ممكن تكتروا كمية التشيز كيك وتخففوا كمية الكيك، يعني ممكن توضعوا ربع كمية من الكيك بكعب القالب وتضاعفوا كمية التشيز كيك وتحطوها بالنصف وترجعوا تغطوها بالكمية المتبقية من الكيك مثل ما عم بعمل هلأ. فرح يطلع لكم بهيدي الطريقة كمية تشيز كيك أكتر وكمية كيك أقل. وطبعا مش لازم نملى قالب الكيك على الآخر، نملى 3/4 بس لأنه لازم نعطي مجال للكيك ليرفخ. وآخر شي رح أوضع هالكرامبل الرائع على سطح الكيك، وتأكد انه عم حط صينية تحت قالب الكيك لأنه الكرامبل لما حيرفخ الكيك ويعلى ممكن يفرفت ويهرهر وينزل بكعب الفرن ويحترق، وهيدا الشي نحنا ما بدنا اياه. ورح دخل القالب على فرن محمى مسبقا درجة حرارة 175 مئوية لمدة تتراوح بين 45 و 50 دقيقة أو بحسب القالب يلي عم تستعملوه. مجرد ما ندخل عود خشبي بوسط الكيك ويطلع العود نظيف معنى أنه الكيك استوى تماما. وهيدا الكيك يلي حضرناه مع بعض أخذ تقريبا 55 دقيقة بالفرن لأنه القالب شوي غميق وأنا بصراحة كترت كيك. رح اترك القالب يبرد لمدة ربع ساعة وبعدين رح شيل الكيك من القالب واترك الكيك يرتاح على الأقل ساعة منشان لما بنقطع الكيك ما يفرفت وتضل القطعة متماسكة. وشوفوا معي هالمنظر الرائع من جوا، واو، كيكة موز ولا أطرى من هيك. الطعمة والريحة ما بقدر أوصف لكم. الكرامبل اللي من فوق عطاها طعمة جدا جدا طيبة وغنية، ريحة القرفة والتشيز كيك والفراولة يلي من جوا رح يعطوها طراوة وطعمة جدا مختلفة وطيبة كتير. أنا فعلا بتمنى تجربوا هالوصفة عن قريب، وما تنسوا أكيد إذا زبطت معي بتزبط معكم، وأنا برجع بشوفكم بفيديو جديد.